السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مصطفى الأزهري. الفيديو اللي فات كان مقدمة، والفيديو ده إن شاء الله هنتكلم أكتر عن النال سيفتي. مبدئيا كلمة نال سيفتي معناها الأمان أو الحماية من النال. يعني إيه نال أساسا، وإزاي النال سيفتي بتحمينا من النال اكسبشنز؟ هو ده اللي هنتكلم عنه في الفيديو بتاع النهاردة إن شاء الله. النال هي كلمة معناها لا شيء. في البرمجة لما أكتب إن المتغير ده نل، فده معناه إن المتغير مش بيحمل أي قيمة. خد بالك إن نل مش معناها إن المتغير فاضي أو فارغ، لكن معناها إن المتغير مش بيحمل قيمة أساسا. يعني في فرق بين إن المتغير يكون نوعه list ولكن الليستة دي فاضية، أو إن المتغير يكون نل ومش بيحمل قيمة من الأساس. طيب إحنا عرفنا يعني إيه نل. إيه هي النل اكسبشنز بقى؟ هي runtime exceptions بتحصل بسبب المتغيرات من نوع نل. زي مثلا إني أستدعي دالة على متغير وأقول له هات اللينس بتاعه، والمتغير ده أساسا نل يعني ملوش قيمة. فإزاي أنا هحاول أوصل لريفرنس على حاجة ملهاش قيمة أساسا؟ فهتضرب نل exception. وبما ان النال اكسبشنز صعب ان المبرمج ياخد باله منها، يبقى لازم ناخد اجراءات علشان نتفادى الايرور ده من البداية. احنا بقى عملنا حاجة بتحمينا من النال اكسبشنز، سميناها نال سيفتي. طيب النال سيفتي ده بيحمينا ازاي؟ النال سيفتي بيحمينا عن طريق انه بيحول الايرور من الران تايم للكومبايل تايم. هتقولي مش فاهم. هقولك عشان نفهم كويس فايدة النال سيفتي، تعال الأول نعرف يعني إيه ران تايم ويعني إيه كومبايل تايم. الكومبايل تايم هي المرحلة اللي بيتم فيها تحليل الكود وترجمته وتحويله لكود يمكن للآلة فهمه وتنفيذه. أما الران تايم فهي المرحلة اللي بيتم فيها تنفيذ الكود اللي تم ترجمته بالفعل. يعني إيه الكلام ده؟ دلوقتي لما بنكتب أمر برمجي بنكتبه بلغة نقدر نفهمها بسهولة كبشر، ولكن الكمبيوتر مش بيفهم غير الأصفار والوحايد اللي هي لغة الآلة. فدلوقتي إزاي الكمبيوتر هيقدر يفهم الأوامر البرمجية اللي كتبناها؟ يبقى إذن إحنا محتاجين حاجة تحول الكود اللي إحنا كتبناه للغة الآلة عشان الكمبيوتر يقدر يفهمه وينفذه. وهنا دور المترجم أو الكومبايلر. الكومبايلر هو المسؤول عن تحويل الكود من لغة البرمجة إلى لغة الآلة، والعملية دي اسمها compiling. يبقى إذن الكومبايل تايم هي مرحلة التحليل والترجمة، والران تايم هي مرحلة تنفيذ الكود. أنا بشرح الكلام ده ليه؟ أنا بشرح الكلام ده علشان عارف إن في مبتدئين بيتفرجوا على الفيديو ده، فحابب يكونوا فاهمين الكلام ده كويس قوي علشان هو فعلا مهم، وعشان يقدروا يفهموا النال سيفتي كويس قوي. طيب احنا عرفنا ان في حاجة اسمها كومبايل تايم وحاجة اسمها ران تايم. في بقى نوعين من الايرورز. النوع الاول هو كومبايل تايم ايرورز، وهي الاخطاء اللي بتحصل في الكومبايل تايم. على سبيل المثال لو كتبت سينتاكس غلط، الكومبايلر هيرمي ايرور اثناء الكومبايل تايم، ومش هيسمح بتنفيذ البرنامج لحد ما يتم معالجة وتصحيح جميع الاخطاء في الكومبايل تايم. فمثلا لو كتبت print مصطفى الأزهري كولون، هيطلع لي ايرور بسبب خطأ في السينتاكس لاني كاتب كولون بدل سيمي كولون، فده مثال على الكومبايل تايم ايرور. النوع التاني هو ران تايم ايرورز، وهي الاخطاء اللي بتحصل اثناء تنفيذ الكود. على سبيل المثال لما نعمل عملية حسابية على متغير من نوع null، إذن في حالة الكومبايل تايم ايرور الكومبايلر بيمنع ترجمة الكود في حالة لو اكتشف خطأ. أما في حالة الران تايم ايرور فالكومبايلر مش بيكتشف الخطأ، وبيكون صعب على المبرمج اكتشافه وحله، ودي طبعا مشكلة. لذلك كل ما كان الايرور بيظهر في الكومبايل تايم كل ما كان أفضل. عشان كده النال سيفتي اتعملت علشان تحل مشاكل النال اكسبشنز وتحمينا منها عن طريق تحويلها من الران تايم للكومبايل تايم. طيب ده بيتم ازاي؟ الفيديو الجاي ان شاء الله هيكون فيديو خفيف هنوضح فيه فايدة النال سيفتي.
وبعد كده في الفيديوهات الجاية هنوضح ايه الاوبريشنز او العلامات اللي في النال سيفتي وازاي نستخدم كل علامة فيهم وهندي كل حاجة حقها. واخيرا لو استفدت من الفيديو ما تنساش تعمل لايك واشترك في القناة لو مهتم بالمحتوى. كان معاكم مصطفى الازهري، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.